لو كل ما شركتك ما تكبر موقعك يعطلك، يبقى انت اكيد ماشي بالعكس. الويب سايت المفروض يساعدك تكبر مش يشدك لورا. كتير من اصحاب المشاريع بيبداوا صح، ويب سايت فيه صفحات عن الخدمات وسله مشتريات لو في منتجات، لكن اول ما المشروع ما يبدا يكبر تبدا المعاناه. محتاج نظام محاسبه داخلي بسيط، بس الموقع بالووردبريس ومش هيستحمل. محتاج تتابع الطلبات بشكل مخصص، محتاج تشوف لك بلجن جديده وغالبا هتكون مدفوعه. لو عايز تبعت رسائل او تبني نظام عضويات، ده نظام ثالث وتحديثات بتتعارض مع باقي الموقع، وهنا هتبدا تقول طب ما اعمل موقع جديد من الصفر. وده اللي بيحصل مع الاف الشركات كل سنه. عارف ليه؟ لان موقعك الووردبريس له سقف في التوسع، وده بيكون واضح بعد اول سنه من تشغيل الويب سايت. اما الكاستم كود هو بالظبط عامل زي ما يكون عندك نظام ERP مصمم على قدك انت بس. كل حاجه فيه معموله ليك، كل خاصيه بتطلبها بتتعمل مخصوص، كل صفحه فيها الوظائف اللي شركتك محتاجاها وبس، بالاضافه لسرعه واستقرار ودعم فني مباشر وتكامل ما بين كل اقسام الموقع. وغير كده التوسع بيبقى سريع وسهل، يعني لو عايز نظام جديد مفيش مشكلة، كل شغلك قابل للتعديل من غير ما تهد اللي اتبنى. لو عايز تطور شركتك وتبني نظام يفضل معاك حتى لما توصل ل100,000 موظف، تابعنا عشان نعلمك ازاي تبني مشروعك على أساس رقمي حقيقي، أو تواصل معانا من خلال زيارة الويب سايت بتاعنا وقول لنا فكرتك، واحنا هنحطك على الطريق الصحيح من أول خطوة.